عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أطت السماء وحق لها أن تئط، ما فيها موضع 4 أصابع إلا عليه ملك ساجد. لو علمتم ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولا تلذذتم بالنساء على الفرشات ولخرجتم على أعلى الصعودات تجأرون إلى الله تعالى. قال أبو ذر رضي الله عنه: والله لوددت أني شجرة تعضد. الله أكبر.